ما لازم تلاقي ال channel، صح؟ لازم تلاقي ال banner. ما مشكلة، ما حدا بيطلع بوشنا. شو بتتوقع يكون اسم عيلتك بالمستقبل لما تفتح family channel؟ لازم، يعني لازم انا لما اعمل auditions يكون الاسم ملابن. ملابن. شو في اسم بيلبع؟ اسامه وساره، وساره حلو. ما بعرف كيف بنظرة بتعمل هيك. بعد دقيقة لتخبرينا كل معلومات عن سارة. okay، بس مشان تعرفوها، okay؟ okay، اسم. اسمها سارة المالح، بيننا وبين لمسة ايديك، ضحكة عينيك. ما شاء الله حوله ما في منه. حسيت بقربك بالأمان، صرت بزمان غير اللي كان. فبس هي هي القصة يا جماعة، بحبكم كثير كل الحب. وبس هلا صار فيني اقول مني ومني ومن ميمي اللي هربت هلا هي عند سارة وأسامة. هلا صار فينا نقول تصبحوا على خير. غير اللي سارة بهدلت فينا. كان. صار خير يا جماعة.